يسعد صباحكم، كيفكم؟ رح نعمل اليوم أكل كتير طيبة، هي شمندر مع البطاطا مقليين مع البصل. حطيت شوية زيت وفرمت بصلة، فيكم تفرموها ناعمة، فيكم تعملوها جوانح. وهون قشرت الشمندر وقطعته. هلا الشمندر ني ما تسلقوه، وحتى ما ياخد وقت كتير، هو بياخد شوية وقت على النار لأنه قاسي. اتركوه برا البراد شي كام يوم لتدبل، بعدين بتقشروه وتطبخوه. هلا بدي افرم معه بطاطا، تفرموه هيك او فيكم تفرموه مكعبات مثل ما بدكم. كتير أكلة طيبة، فيكم تاكلوها سخنة، فيكم تاكلوها باردة. وهيك بعد ما قلينا البصل رح نحط الشمندر، رح نحط بس ملح وبنتركهم شي 10 دقايق، بعدين بننزل البطاطا لأنه البطاطا دغري بتستوي. بس بكون الغاز كتير نايس وتغطوها. شوفوا قد ايه ححط مي، تقريبا نص كباية الشاي، okay هالقد بدها بس. وبنغطيها وبنتركها لتستوي. وهيك بعد ما مرق 10 دقايق رح نزل البطاطا. كمان فيكم تعملوها انتم مثل ما بدكم. نحركهم شوي ونتركهم على النار لحتى يستووا مع بعض. وهيك خلصت. بتاكلوا حدا كبيس، هيدا الكبيس الفليفلي اللي انا عملته كتير طلع طيب. وهي فيكم تاكلوها سخنة، فيكم تاكلوها باردة. صحتين.